السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس آخر واللي هو لي تيب دي فراز. لي تيب دي فراز أنواع الجمل. شنو هما أنواع ديال الجمل اللي كاينين؟ كاين إليا 4 تيب دي فراز، كاينين 4 ديال الأنواع ديال الجمل. كاينة لا فراز ديكلاراتيف، لا فراز ديكلاراتيف، كاينة لا فراز انتروغاتيف، وكاينة فراز اكسكلاماتيف، وكاينة فراز امبيراتيف. اذا هادو هما لي تيب ديال لي فراز، كاينين 4 ديال الانواع ديال الجمل. لا فراز ديكلاراتيف هي فراز عاديه. غادي اولا غادي نشرحوا بروميير تيب وغادي نعطيو دي زيكزامبل، ومن بعد ندوزو لدوزيام تيب، ومن بعد troisième تيب، وحنا غاديين حتى نكملوا تو لي تيب ان شاء الله. اذا غادي نبداو ب لو تيب الاول. النوع الاول هو لا فراز ديكلاراتيف. اذا شنو هي لا فراز ديكلاراتيف؟ هي الجمله اللي كيكون فيها، هي لا فراز اللي كيكون فيها لو دير. لو دير اي الحكي، الكلام، يعني كتتكلم على شي حاجه. ثانيا كيكون فيها raconter ان ايفينمون، اي كتعاود على واحد الحدث. raconter ان ايفينمون، كتعاود قلنا على واحد الحدث مثلا وقع. دوني دي زانفورماسيون، كتعطي معلومه. دوني اون انفورماسيون. كتعطي واحد المعلومه على واحد الحاجه. اكسبريمي اون اوبينيون، التعبير عن الراي، او كتعبر على الراي ديالك على شي حاجه. قلنا اكسبريمي، exprimer une opinion. Une opinion. إذا ملي كتشوف لا فراز فيها لو دير او لا لو راكونت، يعني كتعاود على واحد ليفينمون، فيها شي دوني اون انفورماسيون، يعني كتعطي معلومه، او لا اكسبريمي اون اوبينيون، كتعبر على الراي. هادو كتسمى لا فراز ديكلاراتيف. غادي نعملو رقم واحد هنا باش نعرفو بان كنهضرو واحد دو تخوا كاتر. كنعرفوا بان كنهضروا على لا فراز ديكلاراتيف. هاد لا فراز ديكلاراتيف كيفاش كتكتب؟ كيفاش كتكون هاد لا فراز؟ لا فراز ديكلاراتيف كتبدا بسوجي، كتبدا بسوجي، ثم لو فيرب، ثم لو كومبليمون، وكتنتهي بلو بوين، وكتبدا بالماجيسكول. هنايا السوجي خاصو يكون ماجيسكول. اذا هذه هي لا فراز ديكلاراتيف، كتبدا بسوجي بليس لو فيرب بليس لو كومبليمون. شنو هو السوجي؟ هو الفاعل. ما كتبداش بالفعل، ولكن كتبدا بالفاعل عاد الفعل، ثم لو كومبليمون، وكتنتهي بلو بوين، كتنتهي بالنقطه في النهايه. هذه لا فراز ديكلاراتيف. غادي نعطيو دي زيكزامبل. غادي نقولوا مثلا جو مابيل مريم. جو
اذا هنا اعطيتك واحد المعلومه، انا اسمي مريم، هذه معلومه. يعني هنا بدينا بلو سوجي ماجيسكول، ثم لو فيرب، ثم لو كومبليمون، وانتهت بلو بوين. هنا عطيتك واحد دوني اون انفورماسيون، عطيتك واحد المعلومه بان انا اسمي مريم. اذا هذه فراز ديكلاراتيف. غادي نعطيو مثال اخر، غادي نقولوا جو في ا ليكول. نقولوا جو في ا ليكول. جو في ا ليكول. اذا هنا هذه كذلك هي فراز ديكلاراتيف، بدات بالسوجي ثم لو فيرب ثم لو كومبليمون وانتهت بلو بوين. هذه فراز ديكلاراتيف. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد النوع ديال لي فراز، هاد لو تيب ديال لي فراز اللي هو فراز ديكلاراتيف. وغندوزو للدوزيام تيب اللي هو فراز انتروغاتيف. نقلوا هادشي عندكم في السبوره باش ندوزو للشرح ديال دوزيام تيب. اذا قلنا دوزيام تيب هو فراز انتروغاتيف. هاد لا فراز انتروغاتيف كيفاش، شنو هي لا فراز انتروغاتيف؟ اذا لا فراز انتروغاتيف هي لا فراز اللي كتبدا بالماجيسكول، ماجيسكول، وكتنتهي بلو بوين دانتيروغاسيون، كتنتهي بلو بوين دانتيروغاسيون. هذه فراز انتروغاتيف. ملي كنشوفوا بوين دانتيروغاسيون على فان كنعرفوا بانها فراز انتروغاتيف. هاد لا فراز انتروغاتيف شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها دوموندي، اما كتطلب شي حاجه من شي شخص، يعني اولا المهم كتطلب شي حاجه، مثلا واش ممكن نجلس معك، مثلا واش ممكن نهضر معك. هذا هو طلب وفي نفس الوقت سؤال. دوموندي يعني ملي كتطلب شي حاجه من عند شي واحد دائما على فان ديال لا فراس كتكون بوين دانتيروغاسيون. وكيكون فيها كذلك بوزي اون كيستيون، بوزي اون كيستيون. بوزي اون كيستيون دائما كيكون فيها يعني علاش، كيفاش، وقتاش، يعني دائما كتكون على فان بوين دانتيروغاسيون. وغادي نعطيو دي زيكزامبل. غادي نقولوا مثلا غادي نبداو بدوموندي. غادي تقول مثلا في لا فراز بويش تو بارلي، يعني واش يمكن لي نهضر معاك. بوي بوي جو تو بارلي. بويش تو بارلي يعني واش يمكن لي نهضر معاك. على فان د لا فراز كاين بوين دانتيروغاسيون، وهنا طلب وفي نفس الوقت هو سؤال، تينا كتطلب من واحد الشخص انك تهضر معاه، وهنا عندنا بوين دانتيروغاسيون. اذا هذه فراز انتروغاتيف، هذه فراز انتروغاتيف. غادي نعطيو مثال اخر. غادي نقولوا او فاتو، او فاتو، فين ماشي، فين غادي مثلا. اذا هذا كذلك هو اون كيستيون. اذا هذه فراز انتروغاتيف. نعطيو مثال اخر. غنقولوا كون فاتو مونجي، نقولوا كون vas-tu manger. هاد لا فراز بدات كذلك بالماجيسكول انتهت بلو بوين دانتيروغاسيون. اذا هي فراز انتروغاتيف. هذا هو الدوزيام تيب ديال لي فراز. وغادي ندوزو للتروازيام تيب. ندوزو للتروازيام تيب هي لا فراز اكسكلاماتيف. شنو هي لا فراز اكسكلاماتيف؟ لا فراز اكسكلاماتيف هي لا فراز اللي كتبدا بالماجيسكول كذلك وكتنتهي بلو بوين ديكسكلاماسيون. كتبدا بالماجيسكول
وكتنتهي بلو بوين ديكسكلاماسيون. بوين ديكسكلاماسيون هي هذه. هاد لا فراز هادي كتكون فيها اكسبريمي اون ايموسيون، يعني كتعبر على الشعور ديالك، مثلا سواء كان الشعور بالخوف او السعاده او الحزن. يعني هذيك كتسمى فراز اكسكلاماتيف، كيكون فيها اكسبريمي اون ايموسيون. نكتبوها exprimer une émotion. يعني كتعبر على الشعور ديالك. هاد الشعور قلنا سواء كان الفرح او الحزن او السعاده او الخوف، هذا كيتسمى exprimer une émotion. غادي نعطيو دي زيكزامبل. غادي نقولوا مثلا quelle surprise، يعني ما هذه المفاجأة، يعني واو على مفاجأة. quelle surprise. quelle surprise. هنا إلا لاحظتوا بأن لا فراس كتبدا بالماجيسكول كتنتهي بلو بوين ديكسكلاماسيون. هاد لا فراس عبرتي فيها على الشعور ديالك، إذا هي فراز اكسكلاماتيف. فراز اكسكلاماتيف. نعطيو مثال آخر. غادي نقولوا مثلا il fait tout noir. هاد لا فراز هادي شنو فيها؟ il fait tout noir. دخلتي مثلا لواحد البلاصه جبرتي كلشي كحل، كلشي ظلام، خفتي مثلا، هنا عبرتي على الخوف ديالك، عبرتي على الشعور ديالك. il fait tout noir يعني واحد الحاجه كتعطيك واحد الشعور بالخوف مثلا او الهلع. اذا هذه فراز اكسكلاماتيف، عبرتي على الشعور ديالك، وهنا بدات بالماجيسكول انتهت بوين ديكسكلاماسيون، اذا هي فراز اكسكلاماتيف. بقى لنا ديرنيير تيب اللي هو فراز امبيراتيف، وغادي نشوفوا شنو هي لا فراز امبيراتيف. then quatrième type فراز قلنا امبيراتيف. هاد لا فراز امبيراتيف كتكون فيها دوني اون اوردر، يعني كتعطي واحد الامر، كتعطي واحد الامر لشي حد باش يعمل شي حاجه مثلا، اولا كتامر شي حد بشي حاجه. دوني ان اوردر. او دوني ان كونساي، اولا كتعطي نصيحه، يعني كتنصح شي حد. دوني ان كونساي. إذن هذه هي لا فراز امبيراتيف، كيكونوا فيها اما دوني ان اوردر او دوني ان كونساي، اما كتعطي فيها النصيحه ديالك شي شخص، او كتعطي الامر ديالك، كتامر شي واحد يعمل شي حاجه مثلا. هاد لا فراز هذه كذلك كتبدا بالسوجي او ماشي كتبدا بالماجيسكول، عفوا كتبداش بالسوجي ولكن كتبدا بالفيرب، كتبدا بالماجيسكول وكتنتهي اما بلو بوين او لو بوين ديكسكلاماسيون. يعني هاد لا فراز هادي اما كتنتهي بلو بوين او لو بوين ديكسكلاماسيون. حنا الا شفنا بان لا فراز فيها بوين ديكسكلاماسيون غادي نقولوا هذه فراز اكسكلاماتيف، ولكن حنا لا، غادي نعرفوا حنا دابا غادي نعرفوا بان كيفاش غادي نفرقوا بيناتهم. قلنا بان لا فراز امبيراتيف كيكون فيها اما الامر او لا لو كونساي. اذا الا شفنا الامر او لا كونساي واخا غادي تكون في لا فان ديالها بوين ديكسكلاماتيف، غادي نعرفوا بانها ديكسكلاماسيون، غادي نعرفوا بانها ماشي فراز اكسكلاماتيف وانما فراز امبيراتيف. وكذلك حاجه اخرى هي ما كتبداش بالسوجي. هاد لا فراز هادي دائما كتبدا بلو فيرب. قلنا سابقا بان لي فراز
ديكلاراتيف كتبدا بالسوجي عاد لو فيرب. هنا لا فراز امبيراتيف العكس، كتبدا بلو فيرب هو الاول ثم سوجي. وكتنتهي قلنا اما بلو بوين واما بلو بوين ديكسكلاماسيون. غادي نعطيو دي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. غادي نقولوا مثلا regardez-moi quand je te parle. Regardez-moi quand je te parle. هاد لا فراز هادي كتقول بان شوف فيا ملي نكون كنهضر معاك. regarde moi quand je te parle، يعني regarde moi تينا كتامر ديك الشخص بان ملي تكون تهضر يشوف فيك، كتامر ديك الشخص باش يشوف فيك. regarde moi اذا هادي دوني ان اوردر. اذا هاد لا فراز هادي فيها دوني ان اوردر. هنا بدات الا لاحظتوا بدات بالفيرب ما بداتش بالسوجي، عكس لا فراز ديكلاراتيف اللي كتبدا بالسوجي ولكن امبيراتيف كتبدا بلو فيرب. واخا تشوفوا لو بوين على فان، ولكن الا لاحظتوا بانها بدات بلو فيرب غادي تعرفوا بانها فراز امبيراتيف ماشي ديكلاراتيف. وكذلك هو فيها امر دوني ان اوردر، كتامر هذاك الشخص باش يشوف فيك. regardez moi quand je te parle. غادي ندوزو لدوزيام اكزومبل. غادي نقولوا مثلا travaillons bien. travaillons bien. نتينا هنا كتنصح شي حد، كتقول لهم اشتغلوا مزيان، خدموا مزيان. هنا كتعطي النصيحه ديالك. ولا لاحظتوا بان لا فراس كتبدا بلو فيرب travaillons bien. واخا هي انتهت بلو بوين ولكن هي بدات بلو فيرب، اذا هي فراس امبيراتيف ماشي فراس ديكلاراتيف. وكذلك هي فيها دوني ان كونساي، كتعطي النصيحه ديالك لشي حد كتقول لهم ترافايون بيان يعني اشتغلوا مزيان اولا خدموا مزيان. هذا هو الفرق ما بين لا فراز ديكلاراتيف و لا فراز امبيراتيف. كيكون الامر وكتبدا بلو فيرب. هنا باش ما تخلطكمش الامور. وحتى لهنا كنكونوا وصلنا لنهايه الحصه. الحصه المقبله ان شاء الله.